نجيبو لك الماء. ما ان شاء الله يا ربي باش نسقيو. ها. ولا باش نشري الحمام. اخوتي، المهم السلام عليكم. بعدا لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم مزيانه؟ كلشي بخير وعلى خير؟ كي دوزتوا عيدكم؟ كلشي مزيان؟ كلشي بخير؟ دابا اخوتي كما تشوفوا بنشعلوا ان شاء الله يا ربي الحمام. خصنا الماء ضروري حيت حنا ما مدخلينش الماء في الديوره، ياك توفيق؟ لا، هما قالوا بيدخلوا ولكن واحد دوزو 16 سنين ولكن واحد 20 عام. واحد 20 عام غادي يدخلوا لنا. 40 عام. المهم دوار التوفيق اخوتي ما مدخل شي فيه الماء، عندنا بالحق العنصر. دابا ان شاء الله يا ربي. فرينا. ايوا المهم يجي بعض المرات، يجي بعض المرات يتقطع. دابا خوتي غنمشيو ان شاء الله يا ربي باش نمشيو نسقيو. يجيهم ساعة في النهار ولا نص ساعة ولا ما اي ماشي بزاف. ايه واش غتخيل؟ لا اله الا الله محمد. عندنا العين نسقاو منها من حنا عندنا العين ولكن رقيق عاد. عندكم واحد الرويني صغير شوية. اي مرتي من الفواره. بالعمر هذا خصك. الناس ديالنا بيشوفوا كي كومونطيو. 3 السوايع. الناس ديالنا، الناس داعين برد اخوتي، كومونطيو قولوا لهم بلي حنا عندنا الماء العنصر، حتى حنا عندنا الماء ماشي عا هما. جدا البيدو تكون عمر. انتم مسكين. ماذا الشبع الماء معنا حنا. سبحان الله الفقيه. نشربوا الماء القراقط. المهم اخوتي حنايا باش نبرد على الحماره. دابا كما شفتوا خلينا الشواري دابا باش نمشيو نديروا لها البوط ونمشيو. راه توفيق نسد لك انا، راه نسد راه. ايوا صافي. لكن نسقيت. نركب انا. ولا طيحت. اخوتي شحال هذه ما بيني وبين الركبة الحماره، يا ربي ما نطيحش. وتنقز وتجي على راسك. ماشي باقي انت باقي عقلك مرينا قصدي على راسك. قال لي وانت دابا راه غدير لك هادشي. حنا بالله. وداك الشيء اللي يبان لينا ترخف. واحد. جوج، انا. بابا نجيب سبيطاره شا شا. دابا انت خايفة هادي. ها يلا ساعة باش نركبو، ساعة باش نسقيو، 3 السوايع باش نجيبو خطرة الماء. واحد، واحد، سكنتي انت ولا خلعني. واحد، جوج، اطبع طبع اللي نطرت عليها. واش بهرب بيا ولا لا؟ غاسر بينا نمشي نجيبو لا قاضي. صافي. بابا. انا ركبت. نعاود. الله يعاون. يا ربي الر الر هانيا. واخا تمشي الراجل، واخا تمشي حشي بيه. oui دابا الربيع جو مبرد. يا اختي وقال لك وجعلنا من الماء كل شيء حي. راه ما شاء الله راه الماء راه الحمير تبارك الله ما شاء الله. الا ما كان الماء راه الحيوان اي واحد. هما راه مسكينه غير وقفناها قصد تشرب. درنا فيها الخير مسكينه، جينا شربناها الماء طريين. شوفوا تبارك الله ما شاء الله شحال د الخير. وهي اصلا كان فيها الماء ولكن منين طاحت الشتا زادت قوات كثار، كان قليل، كان قليل اخوتي. ولكن منين درنا اسمع، منين درنا منين طاحت الشتا زادت جهدت. انا نوريكم شحال فيها تبارك الله. المهم اخوتي اللي ما يعرفش هاد العين، هذه العين ديال تزغادره، دوار ديال تزغادره جماعة البيبان. هنايا عاوتاني واحد دار واحد البلاصة هنايا عاوتاني هي فيهم. عندك تحرك شوية توفيق. ها هو خوتي. المهم اخوتي شكون اللي عمرو سقام هاد العين هذا؟ المهم الناس ديال بني الناس ديال الاقاليم ديال تاونات، واش عمركم شي واحد سقام هاد العنصر هذا ولا ما عمر شي واحد سقام هاد العنصر؟ اللي فيه الكوفي تحيد اللي باغي يغسل الصرخة، اللي فيه المرارة، اللي فيه الحلاوي، اللي فيه المعدن، اللي هذا كيحيد كلشي. ما شاء الله بخير الله يرحمك. لا اله الا الله. صافي يا خوتي جينا من العنصر وطلعنا يا اختي نتغداو. شوف يا سلام، طلعنا نتغداو قلنا والو. عقلك توفيق واحد المثال، الجلسة احسن من العشاء. وهي الجو ولكن الجلسة جلسنا في الحيط. الجلسة من الحيط اخوتي. فين يا اختي تنواسيوها وداك الشيء، ولكن دابا باقي ما واسيناها شيء. المهم تنواسيوها وديك الساعات ان شاء الله نبقاو هنايا نطلعوا. محروطه داكشي بحال تحيط. محروطه داكشي علاش تحيطت، حيت عندنا هنايا كاين الفول وداكشي علاش. ايوا المهم هنايا اختي ناكلو كتب الله. شوفوا توفيق شنو عندنا تما. بسم الله. شوفوا اختي اي مي بنطيح. بسم الله. عندنا اختي زيتون تختخ، ها هو زيتون تختخ المفرتخ. شفت عندنا هنا الدجاج والزيتون اختي محمض. ها هو خذ ديك الزيتون محمض اللي كنقول لكم، كتقولوا لي ما عرفناهش يكون بالحامض، هو هذا زيتون محمض. ايوا هذا الكحه ديالنا ضروري. وصافي راني عندنا خوتي البراد داتاي والحلوه حتى نساليو الغدا وعاد نصبح، حيت راه فين عندنا ولا هذيك نصايبوه على برا على العواد. نعم صح. ايوا صافي دابا ناكلو خوتي وانتم معنا. ونسموا الله بسم الله، سموا الله بسم الله وتوكلنا عليك يا الله. الله بسم الله. والله الا كيقول لك المنظر زعما جلسه احسن من العشاء، والله الا قالوها الا عندهم الصح. انت لا كل انت مفجه مع راسك راه اهم حاجة. بسم الله. قلت لكم اخوتي زيتون محمر، راه ما نعاودلكمش عليها، يكون فيه الحامض هو محمضها. اللي عزيز عليه الحامض هو اللي غيعرف. وجدوا تاكلوا معنا بالصحة والراحة، وسمحوا لنا الا شهيناكم، الله يرحم لكم الوالدين. سينا وجبنا اللبن.